اهلا وسهلا البنات، كيف صبحتوا؟ مزيانين؟ كلشي بخير. اليوم الشتا تبارك الله، الجو مغيم، كاين ما كاينش البرد الحمد لله. وقيله اليوم ليلة القدر، كل نهار كنفتح كنقول لكم بلاتي تنقطع نعاود نهضر معاكم، حيت كنت واحد الطوموبيله دايزه وانا كيقولوا لي كيصوروني ولا شي حاجة. المهم اليوم نهار جديد، اليوم ان شاء الله اليوم الخميس، اليوم الخميس، يا ربي يكون العيد نهار السبت، يا ربي يكون العيد نهار السبت. والله باقي ما ساليناش. المهم اليوم جبرتوني، غادي نبدا اليوم التحضيرات ديال العيد هكا. غادي نبدا نسلق اللوز ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا البنات سلقت اللوز، ما بقاليش الوقت، عرفتي هذاك الوقت طار كيجري. صافي جبرتوني هنايا كنقشر اللوز، سلقته دابا غنقشروه ان شاء الله وغادي نحمروه، وديك الساعات غنطحنوه وغادي نوجدوه باش الا كان العيد غدا. ناري صافي يقولوا غدا العيد، مستحيل ناري ما ساليت والو. المهم الا قالوا العيد غدا غادي ندير اليوم، نديرها في العشية اليوم. الا قالوا العيد نهار السبت غندير غدا نديرها. المهم يكون عندي واجدين داكشي كلشي واجد، باقي ما عملت والو، معطلة في كلشي الله يحفظ. ايوا صافي المهم خليكم معايا، الا عملت شي حاجة هانتوما معايا. هانتوما واخيرا ساليت الشاطه كاملة. لطيف البنات، غدا العيد، غدا العيد. اليوم دابا دخلت الانستغرام وجبرت الناس كاتبين بلي غدا العيد السعودية غدا، قالوا غدا العيد. صافي ناري ما درت والو، ما درت والو عباد الله. يلا عندي هذا الشيء صافي، انا نحاول غادي ندير هنايا، غنحاول غادي نقلي هادو ونحاول نصب الدجاج وصافي. هادشي اللي كاين. باقي لي الجينواز، خصني هذا، خصني نعمرها، ما عرفتش واقيلا غنديرها ب crème chantilly لداخل، ما عنديش الفروطه، ما عنديش شكون يتسخرني والو. المهم خصني نشوف شي طريقه ندير بها شي حاجة. المهم يلا يلا نجريو جريو جريو ولطيف. المهم غيسمحوا لي على الروينه، ولكن صافي دابا غادي نجرب. انا باقي داكشي على شوية، ماما نقشر البصله اللي غنحتاجها ياكو، وغادي نبدا. والله الا ضحكوا عليا مع شمس مش حتقدر تغمض عينيك. يلا زيد، الله يلا. انا كنعبر على بزاف ديال الحالات هاد حاليا، كلشي كيجري دابا، انا عارفه. المغرب ما عرفتش، المغرب واقيلا حتى نهار السبت. هنا مزيان. يا لطيف يا لطيف، زيد زيد. المهم خليكم معايا. هانتوما هنا البنات كنطحنت البصله مع المعدنوس وصافي، عملتهم في الطاجين هكذا و déjà وصافي. درت هنايا التوابل المعروفين، شوية القرفه، سكينجبير، الخرقوم، شوية د الابزار وصافي. اللي عنده زعفران شعره يديرو كيجي مزيون، اللي ما عندوش صافي. كنت انا عندي هاد الخرقوم شوية كيعطي اللون، كنكتفي غير به وصافي. هادشي اللي كاين. ومن بعد كنخليها كتمرق في ديك الماء د البصله شوية، ومن بعد كنتقليهم شوية هكا، ومن بعد كنزيد لها الزيت. خلطت الزيت بيضاء وزيت الزيتون بجوج صافي مرق. المهم البنات حولت كلشي الكوكوط، عرفتي مع مزروبه وعندي بزاف د الحاجات ما ندير. عرفتي جاتني واحد الفكرة ما عرفتش تخرج لي ولا ما تخرج. المهم شبرت الدجاج والمرقه وكلشي درتهم هنايا في كوكوط. حدا شنو وقع لي؟ وقع لي هي هاد بيمبي ولا هاد الترموميكس طحن لي البصله بزاف، وهي البصله ما كانش خصها تجي مطحونه ياك صافي. المهم دابا انا درتهم هنايا في هاد في كوكوط، غنشد عليها باش غيطيب لي الدجاج. راه صوفيا الغلاقه ميرسي. غادي نشد عليها باش يطيب لي الدجاج دغيا ياكو، ونحيد الدجاج. bravo bravo صوفيا هايدا. وغادي نحيد الدجاج من بعد، غادي نخليه يبرد باش نفتتو، وديك الساعة غادي نحول المرقه للطاجين ونخليها طيب على خاطرها، حتى ولا كان خصني نزيد لها البصل نزيدو لها. البصل زعما باين. دابا ما عرفتش، كنخاف البصل غيذوب لي مرة ما يبقاش يبان. المهم هادشي اللي كاين، هادشي غير بالزربه كيوقع وصافي. وهنا كما كتشوفوا درت الزيت وحطيت فيه اللوز، هو بارد ما خليتوش حتى يسخن حيت اللوز دغيا كيتحمر. وديك واحد المرة كنت عملت الزيت سخون وحطيته فيه تحرق لي دغيا. دابا حطيت الزيت بيضة، الزيت باردة وصافي، بقيت كنقلب هكذا كنقلب حتى سخنوا مع بعض هكا، وخرجتهم قبل ما يتحمروا بزاف باش كيكملوا التحميره ديالهم على برا، حيت اللوز دغيا كيتحمر وصافي. هي هذيك، كل واحد اللي بغى يزيد يحمرو يزيد شوية، ولكن انا المهم خليته هكا عجبني. ها نتوما البنات الدجاج ديالي طاب الحمد لله. دابا نخليه هكا يبرد شوية ومن بعد غادي نفتتو. والمرقه هي هنايا كتهذا كطيب باش المهم تحيد منها ديك الماء وصافي. هادشي اللي كاين. هادشي الروينه في الكوزينة. لكم الاجواء ديالي في الكوزينة هي هذه، باش من غادي نعاود الطبلة ونهادك ما تقولوش زعما غير هذه جات ونزلت. المهم عندي هنايا الطاجين، هنايا عندي اللوز قليتو ساليتو هنايا صافي. الله يلاه البنات، ها هو هنايا المرقه. ما بغيتش نوريكم تما حيتاش كاينه هاد la vapeur ما كيبان والو. المرقه غادي نخليها تهذا، غادي نخليها المهم تعقد شوية. غنزيد عليها السكر دابا، حيت normalement كان خصني نزيد عليها السكر مين كانت كطيب مع الدجاج، ولكن مع حيت انا مزروبه وعملت الدجاج كوكوت خليته يطيب هو وزولته، ومع كاين عندي المرقه بزاف غادي ندير دابا العسل، هو هذاك السكر. واللي كيبغي يدير العسل كيديرو في الاخر. انا حيت باقي غادي طيب غندير لها دابا السكر حيت ديت شوية د المزايد. المهم عاد نبقى نمشي نصلي ونجي تكون هي هذيك باش ما تحرقليش. تما البنات والله الا كنت غادي نزيد البصل مع حتى تطحن لي البصل بزاف ديك الترموميكس، قلت ما غيبانش شي ساعة والله الا مزيان. دابا انا غنزيد له البيض، الحمد لله ما زيدتش البصل. صافي دابا غنزيد له البيض ان شاء الله. هانتوما انا ساليت، انا طحنت هذاك اللوز هادشي وهذا هو كيتقطر هنايا صافي. دابا ان شاء الله غنفطروا ايوا ديك الساعات. المهم ديك الساعات غادي نبدا نعمر البسطيله ديالي. هانتوما من بعد هادشي كلشي الحالة ديال الكوزينة، الفطور عملت الفطور، عملت داكشي التوجد ديال هذا. دابا خصني نغسل هاد القشوع كاملين ونمسح هاد الكوزينة كاملة، عاد نعاوض البسطيله. باقي خصني نطلع crème chantilly حتى هو، وقيلا غنطلعو دابا حيت دابا الليل منقدرش ندير صداع. ندير crème chantilly عاد هذا، عاد نغسل الكوزينة. ها نتوما ساليت هاهيلا صافي. المهم قلبت هادو هنا صافي حتى يشتافو. هادي يعني درتها هنا وقيلت هادو نديرهم هكذا، ما كيعجبنيش نقلب انا هكذا، كنحس بهم كيبسوا لي دغيا. تفهم انايا شوية هكذا كنحس بهم كيشتفوا دغيا. هايدا صافي. عندي هنايا نوريكم شنو عندي هنا. عندي هذا اللي خليته كيقطر، من بعد خصني نقطعو صغير، هو اللي غادي نديرو في الداخل من الجينواز ان شاء الله بحول الله. دابا شوية غنقطعو ايوا صافي. هادشي اللي كاين دابا. شوية عرفتي غنمشي غير نجلس واحد 3 دقائق بعدا ولا 5 دقائق، غادي ظهري كيحرقني وخصني نشوف دابا الزينة ديال. غادي ندير غير نفيخات وصافي، نفيخات وصافي، كندور هكا وصافي. يلا هانتوما معايا. المهم البنات انا وجدت هنا كلشي، بغيت ندير هذا هنا، ها هو الكيك ديالنا، شوفوا كيفاش كيتفتح. المهم البنات هانتوما هنا غنفتح هذا الكيك، شوفوا كي داير بعدا نوريه لكم قبل ما نبدا. هانتوما كيجي هايدا وزوين زوين كيبان. خصني ندير هكذا هكا. كنخليه هنايا. المهم هنايا نقدم لكم الزوج هو اللي غيطلع هنايا الكريمة، وانا غنقطع هادو باش المهم نقسموا شوية هذاك الشغل باش نسالي دغيا. انا غادي نقطع هادي قطعه صغيرة، وهو غيدير الشونتيي هنايا فيه. والله حتى كتجي، بلاتي نوريكم. هانتوما كتجي déjà مقطعه مقسومة، ما تنفتحها ديك الساعة نوريها. والله الا واعرة، كنت كنخمم كنقول دابا كيفاش غادي نقطعها على جوج، على جوج كنقول كيفاش غنقطعها، دابا مقسومة على ثلاثة. المهم يلاه دابا شوية نرجع لكم نقطع الفروطه. هو لونه OK. المهم هنا نقطعوا هاد كل sachet، chaque sachet combien il faut؟ 200. ها؟ 200. 200 chaque sachet. المهم كل sachet 202 livres, c'est pas que ça fait 200. 202 livres. Mais nous on va mettre 300. Non, chaque sachet 200. Oui. المهم كل sachet 200 غرام ديال 200 ديال. C'est pour 200 millilitres de lait, il n'y a rien de compliqué. كيدابز معايا déjà. المهم كل sachet فيها 200 و ça veut dire c'est 400. Ça veut dire c'est 400. Oui, on va mettre 300 parce que tu as dit. Oui. Après, si on a besoin, après on fait plus. المهم البنات ها هي الشونتيلي ديالنا. دابا غادي نجيب الكيكه. المهم عندي هاد اللعيبة هنا كدور، غنديرها هنا وغنديرو فوق منها هادي، وغادي نجيب الكيك ديالي. انا فرحانة. Il faut ouvrir un peu. بلاتي تسناوني. ها الاولى راجلي كيضحك عليا. ها نتوما الاولى ياكو spatule بلاتي. المهم انا غنبدا. هذا هو ديك اللعيبة اللي كانت فيه هذه، ديك ال sirop اللي كان فيه هذا، غنبدا نسقي بها. كتبان ياك كتبان. Tu peux, hein? Je peux? Bien sûr. يلا حتى اذا كانت سخون شوية خفت تحرق لي ديك اللعيبة. Oui, pas beaucoup. Après ça c'est une pompe. Oui, mais après oui. Il faut qu'il est mouillé. C'est qui le chef pâtissier? Toi. Non, moi. ايوا كيوريني زعما. البنات اللي ما عارفش راجلي راه chef de cuisine، ماشي طيب معايا والو، ولكن المهم قال لي ما تفزكاش بزاف. انا فزكا كيعجبني، خصني من بعد تبقى رطبه من الداخل فهمتي. ايوا صافي. المهم هنايا باش ما يجيش الفيديو طويل وهذا صافي درت ديك الجينوازا وعمرتها بديك ال sirop، موراها عملت crème chantilly فوق منها هذاك ديك الفروطه اللي قطعت، ودرت طبقه اخرى، وحنا ماشيين هكذا كنبقاو ماشيين صافي. هنايا راجلي بغا يكمل وصافي، انا مشيت نعمل حاجة اخرى هو كيكمل. ماشيين مع الجينواز ديالنا. هانتوما البنات ساليناها، عبرناها كاملة. دابا باقي الزواقه النهائية. هانتوما حنايا فين وصلنا، هاهما غلفناه. دابا غندير هادو، بغيت نديرهم في الوسط، نشوفوا واش غيقول لي. المهم انا بغيت ندير هادو في الوسط وندير شي حاجة تاك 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 صافي. المهم نشوف شنو يخرج من هاد الزواق في الاخر décoration. هادشي غير بحاجات بسيطة عندنا في الدار، يعني ما عنديش لا ديك les poches زعما professionnelles، خصني نشريهم ديك الكبارين. عندي واحد صغير غنستعملو دابا ان شاء الله، حيت انا ما كنديرش هادشي بزاف، من هنا الفوق انا معكم دابا الساعة نجرب بحال هادشي الا طلعت لي زوينه. ما عرفتش واش يبان لكم، بعد نوريكم في الاخر مرة نديرو زوينة زوينة وصافي. تي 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 تي. ما جبرتش هذوك. Comment ça s'est dit ça؟ كيف ça؟ Douille. المهم جبرتهم شي كبارين وصحاب لي عندي ان شاء الله دابا نشريهم. ايه هاك. Ça veut dire on va pas faire ça. Quoi؟ Ça. Si tu veux, moi c'est la même chose. Dans les espaces, je vais pas mettre partout. Il y en a pas beaucoup. البنات واخيرا c'est réussi والله الا حنا فرحانين والله الا خرجت لنا هكا. صبح غدا يبقى الديكور هكا ما تسيحش هاد الشونتيي. كنظن الشونتيي يمكن كنت عملت غير الدار وزدت فيها ماسكاربون يمكن كانت تبقى حتى هي. المهم دابا نشوفوا واجدين تشوفوا لا هذاك الطورطه كيفاش جات. عرفتي تزوقنا. المهم هادشي كاع الدار. وشو حنا يلا بدينا. انا بعدا اول مرة نزوق. واحد جوج ثلاثة oui هانتوما شا هانتوما شوفوا زوقناها. هادو مارشميلو قطعناهم. هنا عملت وحده هكا هانتوما هنايا دورناها هيدا هانتوما شفتوا والله الا طلعت زوينة المنظر هكا عاد مباشرة احسن. المهم حتى هكا في الفيديو جات زوينة. دابا غادي نحاولوا ما تقوليش يضيعوها لي عاوتاني دوكي بحدو باس لينا. انا نصبر نشوف نفخ النفاخات باش نعلقهم. شوفوا هنا فيهم هاد ال motif هذا انا غنفخو. السلام البنات. ها شوفوا ها الاولى كتجي على هاد لا صافي. هنايا بدا كيتعطل الحال بديت كنعيا. ايوا صافي قلت دابا جيت نجمع الدنيا. مشيت كنجمع الصالون جمعتو كان مربش شوية صوفيا كتعرفوها وبقيت كنعاود شوية د الحاجات هكا. علقت ديك النفافه عاودت هاد البلاطو هذا وصافي باش غدا يكون عندي كلشي ساهل. المهم انا درت الفلاش حيت دابا الليل وصافي. المهم التليفون عندي ديشارجاري خصني نشارجيه. المهم غادي نقول لكم بلي هنايا عندي اللوز مهرمش زدت له معلقه كبيرة ديال السكر glacé معلقه ديال القرفه ومعلقة ديال المزهر. ودابا غادي نزيد عليه هادشي صافي. هنا غنزيد عليه شوية ديال داك المرق اللي بقى مزيد غير شوية وغادي نعجن هيدا حتى يرجع مع هذيك الدغميره كترجعو معلك كيجي واعر. نتوما كيجي واعر. المهم بعد هنايا ما درت الورقة كاملة. دابا غادي ندير الدجاج ان شاء الله. ودهنته مزيان بهذاك هذاك الزيت اللي بقى لي الدغميره اللي بقات لي دهنتها بها ديال الزيت دهنتها بها. نتوما دابا غنديروا الدجاج. المهم شفتوني كنهضر بشي طريقه في شكل سمحوا لي لان راه دابا 2 الليل وانا راه مدوخه. دابا كنصور غير بواحد اليدين بلاتي نشوف نعلق الكاميرا. صافي درت ديك اللعيبة باش ما يبقاش يتهز. المهم هنايا بالنسبة للمبتدئات في حالي نعطيكم النصيحة حتى انا، حاولوا زعما ملي تبقاو ديروا ديك هاد الدجاج وكل شيء، هاد الطبقات كاملين تحاولوا تضغطوا مزيان، وخصوصا مع الحواشي، حيت بعض المرات تقدر تجيكم يبقى خاوية، تبقى خاوية. المهم من تجيو طويوها الجوانب يبقاو خاويين، لهذا خصكم تبقاو تكيو عليها وتدفعوا الجوانب هكا باش يتعمروا حتى هما، وتكون داكشي كامل قد قد. هادشي اللي كاين. المهم هاد الورقة عذبتني شوية ولكن تغلبت عليها. البسطيله ديالي شوية كانت صعيبة العام اللي فات، ولا هو العام اللي فات واقيلا ما بقيتش عاقلة، درتها بالورقة ديال الشينوا، كانت ساهله الصراحة، حتى ديك الورقة كتجبد. هاد شوية د الورقة كتكون غتقطع، واخا تفزكات وفزكتها وداكشي زعما زيدتها وداكشي والو، شوية صعيبة في هذاك. المهم الحمد لله. المهم انا درتها دابا، غادي ندير لها plastique alimentaire وغادي نديرها في الثلاجة حتى الغدا، وديك الساعات نطيبوها ان شاء الله ونشوفوا كيفاش غادي تخرج. المهم انا متاكدة بلي المذاق غادي يكون رائع، حيت قيست شوية ديال الدجاج، قيست شوية ديال اللوز مع ديك القرفه وديك الشيء، كان لذيذ صراحة. وهاد الورقات هي زوينة، كنت كندير بها بريوات في رمضان، كانت هكا مقرمشه، كنظن زوينة. ايوا صافي. المهم دابا راه ساليت، باقي ليا نغسل القشوع الا ما ناضت شي صوفيا. دابا راه شحال 22 د الليل، 22 دقيقة. صافي غادي نحاول نغسل القشوع، نخلي الكوزينة نقية، كلشي نقي. غدا ملي غنوض ندير respirateur وغندوش ان شاء الله، وها انا معكم ان شاء الله. يلا تهلاو في راسكم. شوفوا cadeau د العيد، يلا جيت نحيدو من بلاصتو تهرس، وما نقدرش نخدم بلا بيه، كيعاونني بزاف. الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واخيرا دابا الليل، دابا 3 عاد ساليت. المهم حتى الغدا ونكمل، ندير aspirateur ان شاء الله. الكوزينة حتى هي جمعتها، غسلت القشوع كاملين باش غدا من نوض ما يبقى لي شي نهاري. والله تدازت عليا بسطيله فيها بزاف ديال الشغل، ما درت ديك الجينواز عاوتاني عمرتها، والكوزينه عاوتاني دغيا كترون، ما شي 3 د المرات وانا كنجمعها. ايوا صافي حتى الغدا نوريكم الشكل النهائي ديال هذا ديال كلشي ان شاء الله. يلا تصبحوا على خير. دابا صباح الخير البنات، كيف صبحتوا؟ هذا النهار د العيد الحمد لله. دوشت لصوفيا، دابا غادي نجي نوجد الطابله ان شاء الله. دابا كما كتشوفوا عندنا هاد الالوان هادو، قررت ندير هاد la nappe فيها الكحل والذهبي تاعي. هانتوما وها هو البوفي ديالنا كمل الحمد لله، ساليتو. علقت هاد النفيفخات هنايا، هنا في هاد ال commode حيدت كلشي، عملت في هاد الكويس، درت فيه التمار اللي بغى التمار. هذه كتعجبنا بزاف، عرفتو كنشريوها دائما كل عيد كنشريوها. المهم هي végétarienne، végétale. وال buffet ديالنا هو هذا، هذه الحلوة التمار الغريبيه، هذه واحد طورطه هذه شريناها، وهذه حتى هي الحلوة اللي كنت قلت لكم شريناها، هي فيها هاد السيكار صغارين، فيها هادي اللوز، فيها الكعب الغزال، فيها هادي بحال كنافه، وهذيك الشوكولاط. من بعد كاين هادو، تنفتحها من بعد ونوريها لكم مزيان. دابا هي مغلفه، والله الا باقي ما بدات كتوسخ. المهم الطرطه ديالنا اللي عملت معكم هي هذه، هي درت لها ديك اللعيبة اللي شريت مكتوبة فيها عيد مبارك. هي البارحة عملناها في الثلاجة. المهم سوقنا على هذاك، هادو العصير للدراري. وهنايا درت شوية التمر، شوية ديال اللي بغا بحال هكا داكشي مالح، والحلوه التمر اللي بقات لي. وهنايا درت ال boisson لينا، باقي لي واحد هذا، باقي واحد الحاجة اخرى تندير فيها حتى هي هذاك العصير. المهم هو هذا. انتم البنات دابا عاد غادي ناكلو 5، دابا عاد غادي هذاك ما قدرت ناكل حتى شي حاجة بلا ما راجلي حتى خرج من الخدمة، عاد نبداو حنايا. هادشي اللي كاين. المهم هنايا كاينه هادي الحلوة ديال المغرب، نتوما هنايا كاينه tarte tatin سميتها، كتكون هنايا كاين تفاح ولتحت كتكون pâte هي pâte feuilletée. وهنايا الشاي المغربي ان شاء الله. بسم الله، حيد سخون سخون سخون. بسم الله. شفتوا هاد الصينية عجباتني، هاد الزواقه اللي فيها مبغيتش نعمل لها فراش. صباح الخير البنات، كيف صبحتوا؟ مزيانين؟ عيدكم مبارك سعيد، تعيدوا بالصحة والهنا باش ما تمنيتو. البارح وقيله ما قلت لكمش، البارح كان فيا العياد، والبارح عييت ومهم كنت عيانه والله. دابا نقول لكم عيد مبارك سعيد، وخصوصا في المغرب دابا عاد اليوم العيد الاول. المهم هذاك الطورطه اللي عملت معكم هي هذه، البارح ما كليناش حيت تبارك الله. المهم كانوا بزاف الحاجات، ما عرفتش علاش شريت هاد الحلوة كاملة، فرحه العيد وصافي. ها نتوما قطعت لهم من هذا، كنقطع morceau اخر هكا كيفاش جا من الداخل، جا زوين. دابا نقطع ال morceau هذا. ايوا نقطع هنا. هانتوما الكاطو ديالنا. جوار. غادي نقيس معاكم. بسم الله. نقيس واحد اخر. وهانتوما خوتي البسطيله ديالنا تحمرات الحمد لله، جات غزاله. دابا غادي نزوقها ان شاء الله معاكم ونقطعوها. المهم انا كنت بديت ولكن قلت بلاتي نوريكم. ها نتوما شوف التليفون تهرس لي، هذا ال ring light تهرس لي اللي كنت كنعمر عليه هذا. صافي ندير هكا وصافي. عندك الدار ما يعجبهمش زاد السكر. هانتوما الشكل هذا كيفاش كيبان. هانتوما ندوزو للثانيه. هانتوما انا كملت الزواق، هانتوما كيف جات. المهم هنايا normalement كخصني نعمل اللوز effilé، وانا ما عنديش، ايوا ما عندناش نبقاو بلاش، صافي غير ديكور وصافي. اصلا حنا ما ناكلو لا ال effilé ولا هاد اللوز، بزاف د اللوز، كلشي فيه اللوز، نهار كامل حنا كناكلو في اللوز، الحلوة د اللوز لداخل صافي. المهم بقى لي هاد اللوز، بقى لي من اخر صافي، ودرتو هنايا ديكور، عملت هنايا صافي. هادشي اللي عندي في الدار صار. كان باقي خص هذا الورد، يوم كل مرة غنزيدو شي حاجة. هذه ثاني مرة اللي غندير بسطيله. صراحة العام اللي فات كانت جاتني طالعه، وهذا العام زعما عملت باش ما تجينيش طالعه بزاف. الصراحة ما كتعجبنيش تكون طالعه. وصافي هادشي اللي كاين. دابا غادي هذا نقسمها معكم وهانتوما معايا، حتى دابا كنشبر بيدي، ما عنديش ال ring light. يلا ها انتم، ها هي كي جات البيتزا ديالنا، بيتزا بسطيله. ها انتم والله الا جات لذيذة، قيست منا شوية، اقسم بالله الوحدة يلا درتها ثاني مرة، واعرة واعرة واعرة. انا حلفت وانا فرحانة، وانا فرحانة. شكرت الحلوة اللي دارتها ميمي. المهم هانتوما هاد الطرف كيفها عامر. هانتوما صوفيا مع حويجات العيد. شنو درت لها هنا؟ هاد الخلاله، هذا في الكري. اجي نشوفوا هنايا، اجي نشوفوا اللبسه صبيطه، ها صبيط. المهم قبل ما نقطع معكم الفيديو بغيت نوريكم غير الجليبه ديالي، حيت انا بغيت نوريها لكم على برا، ولكن الشتا كطيح، عندنا الشتا ما كاينش فين. كنت بغيت نعمل شي تصاور على برا ولكن ما قدرتش. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا شي كافي ولا شي حاجة نمشيو ليلو وصافي. بغيت نوريكم الجلابه ديالي قبل ما هذا، قبل ما نمشي. المهم هاد الجلابه ديالي هي هادي ديال العيد، ودرت معاها هذا بلاتي نوريكم هاد اللون هذا ديال الحجاب. normalement انا كندير الشيله، ولكن دابا العيد قلت ماشي مشكل نبدل، درت مع هاد السبينيه هادي في هاد اللون وصافي. هادشي اللي كاين. يلا المهم من هاد ال mini bar. المهم هذا هو اخر لقطة من الفيديو. غادي نقول لكم غنشد معكم الفيديو هنا، غادي نقول لكم عيدكم مبارك سعيد، تعيدوا بالصحة والهنا وباش ما تمنيتو. وشكرا شكرا بزاف اللي كيدعمني واللي كيشوف دائما الفيديوهات ديالي واللي كيستناني كيسقسي عليا. وان شاء الله نحاول ندير معكم فيديوهات جدادين مورا رمضان دابا. وهادشي اللي كاين. تهلاو فراسكم وحتى الفيديو اخر ان شاء الله. بسلامه عليكم.